الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير. وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم. وبئس المصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.